اخوان، ها واحد الكميشه ديال النحل. بغيتو تعرفوا شنو كاين هنايا؟ كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر الاخوان، ونبداو على بركة الله. اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورجعنا لكم فيديو جديد وسليعه جديده، ورمضان مبارك عليكم كاملين الاخوان. وتحياتي لكم وشكرا على الدعم وال support. عندنا اليوم الاخوان هذا البوين هذا كميشه ديال النحل كما كنقول لكم دائما، ولكن راه فيه المليح ديال السلعه، اللهم بارك. هانتوما الاخوان نوريكم التفاصيل ديال السلعة ونشوفوا مع بعضياتنا هذا الشيء هذا. اول حاجة الاخوان عندنا هذا ال casque هذا، شوفوا تبارك الله، ال casque راه بالبوشيطه ديالو بكل شيء، casque ناضي. ها هو بالجاجه ديالو، فيه هنايا الجاجه وفيه واحد الميزة اللي زوينه. المهم فيه واحد البطونه هنا ما عرفتهاش ديالاش، وفيه بطونه هنايا ما عرفتهاش ديالاش، وفيه هذا فيه الميكرو الاخوان. هانتوما كيما كتشوفوا هذا ال chargeur ديالو باش كتشارجي الميكرو، وهذا هنايا ها هو فيه الميكرو، فيه كلشي، ها ملي كيشعل ها ملي كيطفى، ها كلشي l'appareil ديالو. نخليو هذا بحال هكا، نحطو هذا هنا الاخوان، وندوز نوريكم ال casque الثاني. شوفوا ال casque الثاني كيفاش داير، تبارك الله اللهم بارك، حتى هو شي حاجة مليحة اللهم بارك. حتى هذا الاخوان فيه الميكرو، ها هي ال chargeur ديالو، ها الميكرو ديالو هنايا باش كتهضر وكتزيد وتنقص. المهم الاخوان هادشي اللي كاين، هذا بالجاجه ديالو، ويمكن فيه حتى المضادر، الله اعلم، ما عرفتش واش فيه المضادر ولا ما فيهش، ملي كيهبطوا الله اعلم. المهم الاخوان ما نطولوش باش ما يجيش الفيديو طويل. هانتوما ها la taille ديالو المليح اللهم بارك والنقطه. نديروا لهذا بحال هكا ونزيد نوريكم. شوفوا لي العجب اللي كاين في هاد السطيله هادي. كما كتشوفوا الاخوان كتجينا هاد السطيله بحال هكا. شنو فيها؟ اول حاجة الاخوان ها شنو هنايا الاخوان، اجي تشوفوا شنو كاين هنا. نحاول ما امكن نبحث هاد الشيء. كيجينا هنايا الاخوان هادو مانيطات ديال ال play، عندنا هنا مانيطات ديال ال play، عندنا هنا مانيطه ديال ال play، هادي ديال ال play 4 والاخرين ديال ال play 3، وهذا ها هو play 3 السيديه ديالو بكلشي. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا هذا غالبا غيكون خدام، مازال حتى شي حاجة ما جربتها الاخوان في السلعة هذه. المهم ماشي مشكل، هذا راه باين يكون خدام، ما فيه السيدي ديالو الا وراه خدام. نحاول ما امكن نزرب. كتجينا هاد الحماله هذه الاخوان، شوفوا الحماله كي دايرة تبارك الله، فيها واحد الجويب هنايا، ها هي فيها واحد الجويب هنا واحد التويشيات. المهم هاد الديكور ديال هاد الحماله هذه شي حاجة ناضيه. كتجينا هاد اللعيبة ديال الدراري الصغار هادي الاخوان حتى هي بحال الحماله ولا كيعلقوهم فيها ويلعبوا ولا الله اعلم. هانتوما شوف الديكور ديالها كي داير. وكيجينا هنايا هانتوما عندنا هذا روبيني ديال الكوزينة مازال جديد، عندنا هاد les cosses هادو ديال الطوموبيل شي حاجة ناضيه وفيهم الكابلي غليظ هادو الاخوان، شي حاجة d'origine. وعندنا هذا ديال الطوموبيل، هذا gonfleur ديال الطوموبيل. وعندنا هاد الميتريكس هذا الاخوان كيف ما كتشوفوا، هذه هي السلعة اللي كاينه هنايا. كنقول لكم دائما كميشه ديال النحل ولا شواري دبان، غير كميشه بحال هادي احسن من بزاف ديال السلعة وما فيها والو. نخليو هذا بحال هكا، نزيد نكمل لكم. كيجينا هاد ال baffle هذا الاخوان، baffle Bluetooth، ما عرفتش واش خدام ولا ما خدامش، بركت عليه ما شاعلش. المهم الاخوان عندنا هاد ال baffle، عندنا هاد les radios les professionnels هادو الاخوان ديال الشانطيات. هذا راه كيخدم ب chargeur 9 فولت، وفيه بلاصة ال USB منين تشارجي، وفيه هنايا بلاصة ال kit يمكن ولا شي حاجة. هادو راهم professionnels الاخوان، هادو راه ديال les chantiers باش الناس اللي كيكونوا خدامين كيديروا الراديونات وداك الشيء. خليو هذا هنا وشوفوا لي هاد la marque هادي من احسن les marques، ها هو DeWalt الاخوان. هادو الناس الحريفيه راه عارفينو، شو تبارك الله قداش، يمكن فيه حتى ال charge هنايا ولا الله اعلم شنو كاين هنا. فيه lanterne ديالو، شو lanterne كي داير، شي حاجة ناضيه. ونزيد نوريكم عندنا هاد ال sac هذا شنو كيجينا فيه. كتجينا هاد الحداده هادي الاخوان، ها la marque ديالها Calor، شي حاجة ناضيه و professionnel. هادو الاخوان كيدار لهم الماء هنايا على حساب la batterie، ديروها هنا. وباقا هنايا وحده اخرى بحالها. حتى هادي الاخوان هي la marque ديالها Calor، ها انتم النقا ديالها نقية. هادي ما عرفتش واش ناقصاها شي حاجة ولا هي هكا دايرة والله اعلم. هاد البلاصة هادي ما عرفتش شنو كيكون فيها، المهم اللي عرف يقول لنا في التعليق الاخوان. ها انتم كيفاش دايرة. وعندنا هاد السويك هذا، شوفوا تبارك الله سليعه صغير شوية ولكن المليح، اللهم بارك. هانتوما الاخوان هذه غالبا سبيراتور ديال الطوموبيل. كما شفتوا الاخوان هذه سبيراتور ديال الطوموبيل راه كتشارجا، يمكن فيها هنايا بلاصة ال charge. كما شفتوا الاخوان هذه سبيراتور ديال الطوموبيل كتعلق هاد اللعيبة هذه ديال ال chargeur ديالها وكدير لها بحال هكا صافي، وكتلصقها هي راه بال chargeur ديالها بكل شيء. غالبا الاخوان غتكون خصها غير تشارجا، نديروها في نفسها. وعندنا شنو بقى هنا؟ عندنا هاد ال sac à dos هذا ديال الجنب، وكاينه هنايا هاد السميطه هذه ديال الجلد، وبقاو شي لعيبات هنايا. هذه الاخوان ما عرفتش واش بولا ولا شي حاجة، هانتوما راه كلشي ديالها. المهم اللي كاين هنا غيبقى بحال هكا. ندوزو نشوفو هاد الصويك هذا هو الصويك اللي كنت باغي نوريكم. صافي هادي تبارك الله فيه ما يدار، فيه المليح ديال السلعة. هانتوما الاخوان كاينين هاد اللعيبات هادو ديال البيكالا، دوك اللي كيعكسوا الضو. عندنا هاد ال baffle هذا كيخدم مع ال PC، شي حاجة ناضيه تبارك الله اللهم بارك. la marque ديالو الاخوان HP، هذا كيدار مع ال PC. وعندنا هنايا كما كتشوفوا هاد المويكه هادي شنو فيها. هاد الميكه الاخوان فيها تبارك الله داكشي اللي خاص حتى بزاف. هادو دوك العلاقات ديال الجزاره كما كتشوفوا راه فيهم العادات. هانتوما الاخوان شوفوا شحال من بياسه العلاقات ديال الجزاره. وفيها واحد الحاجة اللي مهمة اللي هما هاد الريوس هادو ديال الماكينات الكسه. دابا شحال من واحد كيمشيو له هاد المواس هادو وما كيلقاهمش. هانتوما هادو هما المهمين عند موالي الكفتة، هاد الريوس هادو كما شفتوا هادي راه بياسه ناضيه. عندنا هنايا هاد ال calculatrice Casio علمية. شنو باقي اخر؟ كاين هذا plaque، ها هو سليعه مخلطه تبارك الله اللهم بارك، وفيها ما يدار. هذا سيشوار، هذا هنايا ما عرفتش واش batterie ولا chargeur. كاينه هنايا هذه ملاسه، كاينه هاد اللعيبة هادي ديال السيليكون، ها هو فرديد السيليكون. كاينين هنايا المهم شي سويشيات، هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا ما عرفتش بالضبط هادشي هادي من كتصلح. هادشي اللي كاين هنا تقريبا. كاين سيشوار واحد اخر، وكاينه هادي ماكينة الكفتة ما عرفتش كاين الكماله ديالها ولا ما كايناش. وكاين هاد الموس هذا جديد. المهم هاد ال sac هذا هادشي اللي كاين فيه نجمعوه ونوريكم اخر sac شنو بقى. واخر sac الاخوان اللي هو هذا فيه هاد الكريطينه هادي جديدة شنو كاين فيها. هانتوما الاخوان هادي مجله ديال الطوموبيل، غالبا ماشي شي حاجة اللي مجهده. نشوفوها، ها هي الديكور ديالها كيفاش داير. هادي 100% غتكون ديك المجلات اللي anciennes شي شوية. هادي مجله ديال الطوموبيل، هانتوما شوف الديكور ديالها كيفاش داير. نخليوها هكا وردوها لبلاصتها. وعندنا هاد جوج كريطنات هادو بحال بحال، هادي وهادي بحال بحال. هادو الاخوان ديال غالبا كيكونوا في القوات. ها هي راه مازال بالتيكيه ديال هاد ال garantie، يعني مازال ما عمرها تحلات. كذلك الاخرى ما عمرها تحلات. المهم الشكل ديالهم ها هو كيفاش كيجي الشكل ديالهم. هادو راه ديال القادوس، ها هما راه مربعين، ما بغيناش نحلوهم، خليهم هكا مجموعين. اللي دار سليعه الله يسهل عليه. كما شفتوا الاخوان هذه هي البركة اللي كاينه، راه كاين تبارك الله ما يدار، سليعه مخلطه فيها العجب المعجب. كاين الراديونات، كاين هذا ال baffle هذا، كاين هذا ال plaie هذا، les casques. المهم سليعه مخلطه تبارك الله. بالي قبل ما يسالي هو الشعار ديالنا. وتحياتي لكم وشكرا لكم. اللي بغى البون هذا يتواصل معايا الاخوان. كان معكم خوكم كريم، نشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.